الله الرحمن الرحيم. الفيديو ده عبارة عن توتوريال أو حلقة تعليمية قصيرة، الهدف منها تعليمك ازاي تعمل موك اب بشكل بروفيشنال بيكون جاهز للاستخدام الشخصي أو التجاري، وهتعمل كده من الصفر. الكورس هيكون بالعربي مع وجود شوية كلمات انجليش صغيرة، أكيد مش ضعف من اللغة العربية إطلاقا، ولكن الكلمات دي أساسا كلمات دارجة والمرادفات بتاعتها بالعربي هتكون شاذة شوية إنك تسمعها وأنت بتتفرج على الفيديو. هيكون في ترجمة انجليش ليه عشان مش هريح أكبر الناس تقدر تتفرج عليه، عملا بمبدأ خيركم من تعلم العلم وعلمه. رتم الكورس هيكون سريع ولكن مع محافظة على المعلومات المهمة، مفيش أي معلومات مهمة يتم اختصارها، فلذلك انا بنصحك ان انت ما تطبقش وانت بتتفرج على الفيديو، لان انت كده هتشتت نفسك. ممكن تتفرج عليه كامل لاول مره وبعد كده تحاول تنزله او تعمل بلاي باك وانت شغال على كل جزء وتطبقه. ايه هو الموك اب؟ بكل بساطه هو اوبجكت مجسم جوه ملف بيتيح لك ان انت تغير الصوره المعروضه عليه بكل سهوله في عمليه قصيره جدا ما تستغرقش وقت، وهو يعتبر مثابه حجر الاساس في البراند ايدنتيتي بالنسبه ليك كمصمم. ايه اللي ممكن يخلي الواحد يصمم الموك اب بتاعه اللي هو عايزه بنفسه من الصفر؟ اسباب كتير، اهمها ان انت ممكن ما تلاقيش الموك اب ده اصلا اونلاين، ممكن تلاقيه بسعر غالي فما تقدرش تشتريه، او لانك عايز ربح. يعني ممكن تصمم الموك ابس بتاعتك الخاصه بيك وتبيعها لمواقع زي يلو ايمجز او بيكسد ان بمقابل مادي. عملية تصميم الموك اب هي عملية بتتكون من 3 أجزاء. أول جزء creating a model، إنك تصمم المجسم ده أساسا من الأول، وطبعا بيحتاج 3D سوفت وير. هتلاقي كذا 3D سوفت وير، في 3ds ماكس ومايا وسينما 4D وبلندر. في حاجة بتبقى أبسط منهم شوية زي سكتش اب، في مارفلس ديزاينر الناس اللي بتشتغل في الكاستم ديزاينز أو الفابريكس. بس احنا في الكورس ده هنستخدم السينما 4D لأنه هو أشهرهم، ولأن ليه ريسورسز كتير على النت بالعربي أو الإنجليش، حتى سواء لو أنت حبيت تتعمق في البرنامج أكتر. أي 3D سوفت وير بيبقى مرتبط ارتباط وثيق بالريندرر، والريندرينج هي اخر خطوه في عمليه تصميم 3D واهم خطوه هي الاخراج النهائي للمنتج. انت وانت بتصمم بيبقى في ماتيريالز بتحطها على الاوبجكت بتاعك وانت شغال، الحاجات دي كلها ما بتبانش بشكل نهائي 100% الا لما تعمل لها ريندر. اي 3D سوفت وير بيبقى جواه الريندرر بتاعه، ولكن في اغلب الاوقات الريندررز دي بتكون معقده شويه وجودتها اقل من الثيرد بارتي ريندررز، بمعنى ان انت لو جبت برنامج ريندرر خارجي عن البرنامج اللي انت بتصمم فيه، في اغلب الاوقات بيكون نتيجته في الريندر اعلى وافضل من السوفت وير الاصلي بتاع الديزاين. لذلك بنلاقي عندنا سوق كبير جدا للريندررز دي، في عندنا حاجات مشهوره جدا زي ارنولد، في راي، كورونا، ريد شيفت وغيرهم كتير. احنا هنستخدم في التوتوريال ده كي شوت لاسباب كتيره هندخل فيها بالتفصيل لما نيجي للجزء بتاعه في الفيديو. وجزء الريندرر هو يعتبر بمثابه حلقه الوصل بين اول خطوه واخر خطوه اللي هي الفاينلايزنج. الفاينلايزنج معناها ان احنا بنجمع كل الخطوات اللي فاتت دي ونحطها في ملف فوتوشوب بطريقه معينه بتتيح لاي يوزر عادي ان هو يفتح الملف ده ويعدل فيه كانك انت منزل موقع من على النت وبتعدل فيه عادي جدا. ملحوظه مهمه جدا جدا جدا، الهدف من الفيديو ده هو تعليمك العمليه نفسها، يعني نركز على البروسيس بشكل خاص، وليس الهدف منه تعليمك تفاصيل كل برنامج. انت ممكن تصفح مصادر او تدور اونلاين على ماتيريالز لو انت عايز تعمق في كل برنامج، وبالرغم من كده المعلومات الموجوده في الفيديو ده كافيه جدا ان هي تخليك تصمم موك اب زي اللي هشوفه في اخر الفيديو بدون اي مشاكل وبدون اي تعقيدات. طيب قبل ما نفتح البرنامج في حاجتين عايز انبهك ليهم. اول حاجه ان انت لو اكسبرت في السينما 4D او انت متمكن جدا من البرنامج، انت ممكن تعمل سكيب للجزء اللي بعد ده، وهسيب لك التايم دوريشنز في الديسكريبشن تحت، او ممكن حتى تعمل سكيمنج الفيديو يعني انت تشوف اللقطات بشكل سريع. تاني حاجه، في حاجات بديهيه انا مش هفضل اكررها طول الفيديو، مجرد انت عرفتها اول مره خلاص، مثلا زي الت كنترول مثلا في الويندوز ما يعادلهم في الماك اللي هو الاوبشن والكوماند. ونقطه تانية مهمه، تعالى مثلا بص على السبيكس بتاعت البي سي بتاعي، هتلاقي ان البي سي بتاعي متواضع او اقل من متواضع. فانت الجميل في البروسيس دي ان انت عشان توصل للنتيجه دي مش محتاج جهاز امكانياته عاليه. بصراحه الفضل في الموضوع ده يرجع للبرنامج العبقري اللي هو كي شوت، وهنعرف ليه لما نوصل للجزء ده. طبعا برنامج السينما 4D ليه فيرجن زي فوتوشوب، زي في فوتوشوب مثلا 2018 2019. السينما 4D ليه الار دي مثلا زي مثلا ار 21 ده اخر فيرجن للبرنامج، هتلاقي جنبها مكتوب 0.027 ده البيلت بتاعه الابديت بتاعه. احنا اللي يهمنا في موضوع الار، انت ممكن تشتغل على اي ار او اي فيرجن من السينما 4D وفي نفس الوقت تشتغل على اي فيرجن من الكي شوت، وفي نفس الوقت تشتغل على اي فيرجن من فوتوشوب، مش شرط الثلاثه يبقوا مرتبطين او يبقى ابديت على اخر حاجه. ودي برضو من الحاجات اللي بتسهل الموضوع شويه. قبل ما نبدأ نشتغل في السينما 4D لازم نتعلم النافيجيشن عشان تسهل الموضوع عندك وعشان تبقى مالك الفيو اللي انت شغال فيه. اول حاجة في النافيجيشن عندنا الأداة دي الموف او البان، اللي جنبها الدولي او الزوم، اللي بعدها روتيشن. انا بفضل دايس عليها، انا بدوس على الأداة وافضل بالماوس مسيرش ايد من على الكليك. طيب خلينا ندوس على علامة الكيوب دي عشان ننزل حاجة تبقى اسهل ان انت تشوف المثال عليها. ما يعادل الثلاث ادوات اللي فوق دول رقم 1 و2 و3 على الكيبورد. مثلا لو دوست 1 وحركت اهو بعمل موف، لو دوست 2 عملت زوم، لو دوست 3 عملت روتيشن. انا عن نفسي وانا شغال بحب اختصارات معينه
بشتغل في الموف برقم 1 والليفت كليك. تمام. الزوم او ان والاوت بعمله بالسكرول ويل. الروتيشن بعمله بالت وليفت كليك. خلي بالك، 1 ليفت كليك، سكرول ويل، الت ليفت كليك. تمام. بعد كده تعالى نشوف التولز. احنا عندنا هنا اهو الاندو والريدو. وبعد كده الاداه دي اداه السلكشن، لو دوست طويل عليها هتلاقي في قائمه برضو زي فوتوشوب، اي حاجه فيها سهم تحت كده بتنزل لك قائمه طويله. السلكشن تول طبعا دي بتسلكت الاوبجكت اللي انت عايز تشتغل عليه. خلينا ننزل اوبجكت تاني وليكن سفير، وهنا نتعلم في نفس الوقت الموف تول. هي طبعا السفير بتنزل في وسط العالم ده، فنازله في قلب الكيوب. فاحنا لو جبنا موف تول اهي، الموف تول دي اللي بنشد بيها. طبعا اي جسم في اي برنامج 3 دي ليه 3 محاور اكس واي زد تتحرك بيهم، او عامه يعني دول 3 محاور اللي بيميزوا البرامج 3 دي عن 2 دي. بعد الموف تول عندنا السكيل تول. السكيل تول دي بقدر اكبر واصغر منها. طبعا انا عايز تعالى نسلكت الكيوب، لو عايز اكبر في محور معين شفت على العلامه الصفراء دي تكبر لك في محور معين، لو غير على عكس لو دوست في اي مكان يكبر كله. البي اس ار دي بتعمل ريست، يعني لو انا حركت مثلا الكيوب ده كده وجيت دوست على دي ترجعه مكان. وهنا ده الهيستوري بتاع التولز اللي انا اشتغلت فيها. اكس واي زد المتنشطين دول معناهم ان المحاور الثلاثه دول متنشطين. لو انا حبيت مثلا انشط الاكس بس وجيت بالموف تول في اي مكان وعملت كده هتلاقيه بيتحرك بيدي البريورتي للاكس. ده الكوردينيشن سيستم. في حاجه اسمها لوكال كوردينيشن وجلوبال كوردينيشن. لو انا مثلا عملت روتيت للكيوب ده، جيت عملت روتيشن كده، احنا سكبنا معلش اداه الروتيشن دي زي ما انت شايف كده اهو بتعمل روتيت للكيوب في كذا محور. طبعا في حاجات في البرنامج كتيره جدا بديهيه، يعني البرامج عامه يعني متشابهه في اشياء كتيره جدا. ممكن تبقى الانترفيس مختلفه، لكن الموضوع كانك متعلم سواقه العربيه. تمام. انت بس بتسوق العربيه دي في طرق مختلفه، طريق فوتوشوب غير طريق 3 دي وهكذا، لكن التكنيك نفسه بتاع السواقه انت متعلمه. ففي مسؤوليه كبيره تقع عليك انت تستكشف البرنامج بنفسك. يعني حتى لما تتعلم توتوريال مني او من اي حد لازم تستكشف بنفسك، هتلاقي حاجات كتيره جدا بديهيه وحاجات سهله. طيب نرجع تاني، دي روتيت تول، بنعمل روتيت اهو لاي اكسس. طيب لو انا بقى جيت عملت روتيشن مثلا للكيوب ده كده اهو وجيت عايز اعمل له موف، تمام، شفت الاكسس بتاعته بقت ايه، عملها روتيت عشان دي حاجه اسمها لوكال كوردينيشن. لو انا دوست كده اهو هيرجعها لي للجلوبال كوردينيشن اللي هي بتاعت العالم نفسه. طبعا دي مفيده طبعا لو انت عايز تحرك حاجه زي كده في اتجاه معين يعني. بعد كده التلات تولز دول الريندر. هنتكلم عن الريندر في اخر السينما 4 دي، وهنتكلم عليه بالتفصيل في الكي شوت. لو انا دوست على دي مثلا هيعمل لي ريندر للفيو بتاعي، حرك الماوس في اي اتجاه يقوم مختفي. دي بتفتح لك قائمه للريندر في انترفيس معين، وفيها بقى اوبشنات تقارن بين الصوره دي واللي قبلها، وفي الهيستوري بتاع الصور اللي انت عملت لها ريندر. بعد كده ده الريندر سيتنج. لو دوست عليها فتح لك الريندر سيتنج جوه السينما 4 دي. السينما 4 دي اصلا في كذا طريقه ريندر جوه البرنامج، بس ده مش موضوعنا دلوقتي. دي الاوبجكتس اللي احنا مثلا زي منها الكيوب والسفير. دي طبعا زي ما انت يعني خمنت دي البين تول. الحاجات اللي في الجنب دي هنتكلم عليها لما نيجي نطبق الاوبجكت اللي هنعمل عليه موك اب اساسا، اللي هو تبقى بلاستيك بوتل ريسايكل. طبعا هنشوف دلوقتي بالتفصيل، يعني هنتكلم عن الحاجات دي فخليها بعدين. دي الفلور تول، تضيف بس فلور للسين بتاعك. دي الكاميرا، دي في كاميرا برضو ممكن اضيف لها تارجت كاميرا اهو. دي بتبقى مفيدة مثلا انت هتعمل ريندر لشوت معين، انت تدخل على الريندر تقول له تختار الكاميرا اللي انت حاططها، يعني يرندر الشوت اللي هي بتاخده. وانا مش عايزينها نعمل ديليت. وهنا اللايت، طبعا في لايت ديفولت بتاع السينما 4 دي. انا اول ما اضيف لايت اللايت ده بتاع الديفولت ده هيختفي. ادي اللايت اهو، ادي اللايت، قربه كده اهو. لايت عادي جدا. انت برضو يعني دور بنفسك وحاول تجرب بنفسك في الموضوع ده. واحنا هنا هنلغي اللايت. تعالى في الجنب عندك الاوبجكتس اهي. الاوبجكت دي زي اللاير في الفوتوشوب. كل اوبجكت لو دوست عليه مثلا الكيوب هاجي تحت هنا اهو هلاقي فيه البروبرتيز بتاعته، الكوردينيشن بتاعته، الكيوب ده مكانه فين بالظبط، الكيوب ده عبارة عن كام سيجمنت. موضوع السيجمنت ده هينقلنا للحتة اللي في الجنب اللي هنتكلم عليها دلوقتي. مثلا خلي بالك من نقطة. انت مثلا عارف لما تشتغل على الإليستريتور يبقى عندك اوبجكت انت يعني عامله كده
مش عارف تتحكم في تفاصيله، لان انت لازم تعمل له اكسباند ابيرنس. الموضوع هنا بالظبط زي الاستريتور كده. لو انت مش بتتعامل مع الاستريتور انا هفهمك الموضوع ببساطه. الكيوب ده عباره عن اوبجكت، تمام؟ الاوبجكت ده فيه تفاصيل، فانت بتضيف التفاصيل دي وبعد كده تبدا تتحكم فيها. طيب انا هضيف التفاصيل، مثلا الكيوب ده اهو، هقول له انا عايز مثلا كذا سيجمنت في كذا سيجمنت. طبعا احنا مش شايفين اي حاجه عشان احنا لازم نغير الديسبلاي من هنا اهو، نخليها جراوند شيدنج، تمام؟ هنا بان السيجمنت، انا عمال ازود سيجمنتس اهو، بضيف تفاصيل. وكل ما تزود السيجمنتس او تزود يعني الاسطح اللي بيتكون منها الاوبجكت، كل ما بتزود تفاصيله، كل ما بتعلي تفاصيله، كل ما بتزود الحمل على البروسيسور في الريندر، تمام؟ بقى في عدد معين، يعني اللي هو لا بين القليل، لا قليل قوي ولا عالي قوي، هو العدد ده بيبقى المنطقي او اللي تقدر ترندر بيه بسلاسه. طيب انا عايز اتحكم في الحاجات دي، اتحكم فيها ازاي؟ لازم بعد ما تخلص الاوبشنات دي كلها بتاعتك، وهنا في طبعا الستاتس بتاع الكيوب، تيجي هنا اهو تدوس عليه تقول له ميك اديتابل، هتلاحظ ان هو اتغير من لو دوسنا كنترول زد هتلاقي كيوب اوبجكت اتغير بقى كنترول واي للريدو بقى بوليجون اوبجكت. تقدر تتحكم في البوليجون ده بان انت مثلا، طبعا كلها تولز يعني واضحه. انا هنا عايز اتحكم في نقطه اهو بتحكم فيها، عايز اتحكم في سيجمنت بتحكم فيه، عايز اتحكم في بوليجون بتحكم فيه، وهكذا. ودي يعني الف ب موديلنج، يعني انت دلوقتي تبدا تتحكم في الاوبجكت بتاعك في كل جزء على حده، تمام؟ في طبعا هنا ادوات مهمه، اهمها السنابنج، دي هنحتاجها طبعا في التطبيق واحنا بنرسم دلوقتي. بس لحد دلوقتي انت المفروض تكون عرفت الحاجات الاساسيه اللي تمكنك من ان انت حتى تعدل في السين بتاعك او تتحكم في الفيو بتاعك. بالنسبه للفيو، الفيو دي هتختصر عليك، قائمه الفيو دي هتختصر عليك الزوم ان والزوم اوت كتير جدا. مثلا انا عملت هنا فريم اول، عمل لي فريمز للاوبجكت اللي عندي. لو جيت هنا اهو زي مثلا، خلينا نختار مثلا اللايف سيلكشن ونختار السفير او من هنا، وعملت هنا قلت له فريم سيلكتد اوبجكت، هيدخل لي على السفير. طبعا ده اختصر عليك، يعني لما يكون عندك بروجكت فيه اوبجكتس كتيره بيختصر عليك وقت وبيختصر عليك زوم ان وزوم اوت. نقطه اخيره، في برنامج سينما 4 دي اختصاراته كتيره جدا، فهم عشان يظبطوا موضوع الاختصارات ده طبعا الحروف مش هتكفي. فيجي مثلا على الديسبلاي، لو جينا هنا نشوف مثلا جراوند شيدنج اختصاره ان وايه. يعني ايه ان وايه؟ يعني ايه ان ايه دي؟ تفهم دلوقتي ان تدوس حرف الان هنا اهو يفتح لك قائمه تانية، ودوست حرف الايه هو كده هيعمل لي اختصار. فطبعا اداك اوبشنات اكتر او احتمالات اكتر للشورت كاتس. من الشورت كاتس المفيده جدا شورت كات الفي. انت هنا ممكن في السينما 4 دي يفتح كذا بروجكت زي فوتوشوب بيفتح عليه كذا تايم في نفس الوقت، عايز تنقل بينهم مفيش طبعا حاجه تنقل بينهم من فوق هنا اهو، بتدوس حرف الفي بيفتح لك قائمه تقدر تنقل في الفيو كاميرا وبروجكتس من هنا اهو. تعالوا نشوف بقى البروجكت بتاعنا اللي هنعمله هنصممه ازاي من الصفر. طيب بعد ما تكون شفت الجزء اللي فات واتدربت عليه او مشيت ايدك فيه شويه صغيرين، هنبتدي دلوقتي نرسم بجد الموديل بتاعنا من الصفر. اول حاجه هنعملها ان احنا نطلع التوب فيو او الفرونت فيو. احنا هندوس هنا مينيمايز للبرسبكتيف ده، طلع لي 3 مساقط تانيين. هنمسك الفرونت ونعمل له تكبير ونبدا نرسم الموديل بتاعنا. احنا بنرسم في الفرونت، بنرسم في الفرونت لان اي افكت في البرنامج الديفولت بتاعه ان انت تبقى راسم في الفرونت. لو جيت رسمت مثلا في الرايت او التوب التأثير ده بيطلع بايظ. وتفهم الكلام ده كله دلوقتي واحنا بنرسم. احنا عندنا ثلاث انواع من الموديلنج، عندنا البارامتريك والسبلاين والبوليجون. احنا هنستخدم نوعين اللي هو البارامتريك والسبلاين في الاوبجكت اللي هنعمله او في الموديل بتاعنا، تمام؟ نفتح الفرونت. احنا عايزين نرسم نص ازازه. معنى ايه نص ازازه؟ هفهمك معنى ايه نص ازازه. هناخد شورت كات مهم اللي هو شيفت في، ده بيفتح لي الاوبشنز بتاع قائمه فيو اللي هي هنا، وهنيجي على كلمه باك ونعمل براوز للصوره وليكن دي. الموضوع ده بنعمله لما يجي نعمل مثلا جايد لينا واحنا بنرسم، بيبقى مهم برضو لان انت ممكن تقلل الترانسبيرنسي بتاعتها هنا اهو او ترسم عليها. بس انا جايبه دلوقتي عشان اديك مثال او افهمك احنا هنبدا نشتغل ازاي، تمام؟ شايف نص الازازه ده؟ الازازه مقسومه نصين بالخط الاخضر ده، هنرسم اليمين او الشمال وهنطبق عليه افكت هيخليه يلف حوالين نفسه 360 درجه بحيث يديني مجسم. وهنشوف دلوقتي. طبعا احنا مش عايزينه دلوقتي. الاتش دي ده بالمره، الاتش دي الحاجات اللي بتتدرج على الشاشه ممكن تختار مثلا من اهمها طبعا الجريد سبيسنج، ده بيعرفك المربع ده بيمثل لك قد ايه في المساحات.
وممكن مثلا ندوس على اكتيفيت تول يعرفك التول المتاكتيفه دلوقتي ايه زي دي. تمام. احنا هنا عايزين هنشتغل على بلاستيك بوتل، يعني ابعادها تبقى صغيره نسبيا، فمحتاجين الابعاد تكون عندنا بالملي. هندخل على edit preferences ونشوف اليونتس عندنا الابعاد بالملي. تمام. يعني المفروض الديفولت بتاع البرنامج هتلاقي عندك سنتيمتر، انت حولها ايه مليمتر. تمام. هنبدا نجيب البين تول. انا هبدا اعمل بس اساسيات الرسم، وبعد كده هسرع الفيديو عشان اختصارا للوقت لحد ما الرسمه تخلص. بس يعني مفيش اي معلومات مهمه هتقع منك. هنشغل السنابنج. اللي مش عارف السنابنج ده بيخلي الاداه تنجذب لشيء معين على حسب انت عايز الشيء ده يبقى ايه. فانا هنا هقول له الورك بلين تبقى منجذبه للورك بلين بحيث يسهل عليا بس ان انا اقعد اعمل زوم. تمام. ابتدي مثلا هنا اهو انا عايز المربع ده يمثل لي 10 مللي، يعني سنتي. المربع ده بيمثل لي سنتي. طيب هنيجي هنا اهو كده مثلا الازازة نص قطرها 6 سنتي ونص او 5 سنتي، يبقى 1 2 3 4 5 نص قطرها اخر هنا. تمام كده اهو. وليكن ده ارتفاعها. تمام. زي مثلا انت عملت خط شارب هنا ونسيت تعمل التانجنس بتاعت النقطة، هقول لك تعملها ازاي دلوقتي. هتيجي هنا وتدوس كليك يمين وتقول له اد بوينت، وبعد ما تعمل اد بوينت تقول له انت عايز التانجنس بتاعتها نوعها ايه، سوفت ولا هارد. سوفت اللي هي تخليها كيرفي كده شوية. طبعا انا هبدأ اظبط في السبلاين بتاعي او الشكل بتاعي وهسرع الفيديو. بعد ما اخلص تظبيط فيه هنبتدي نمشي بالريتم بتاعنا العادي تاني. طيب احنا دلوقتي خلصنا تظبيط في شكل السبلاين بتاعنا، وهنبدأ نعمل له سمك يعني نخلي له هو دلوقتي مجرد باث. احنا عايزين نخليه فيه باث كمان جوه بحيث يديله سمك. هندوس هنا اهو كليك يمين ونقول له create outline. تمام. لو دوست الماوس في اي حته وسحبت الماوس فوق تحت شمال يمين يبتدي يعمل لي الباث بتاعي. بس نيجي هنا اهو. تمام. بس في النقطه دي التانجنت بتاعتها في تانجنت سابق التاني. عشان اتحكم بالتانجنت بتاع النقطه نفسها انا عايز مثلا ادخل التانجنت ده جوه، ممكن ادوس عليه شيفت. يعني مثلا انا بحرك دول بيتحركوا مع بعض، انا عايز ادخل ده جوه لوحده، ادوس عليه شيفت اقصره كده اهو، وبعدين ابدا اتحكم التاني ده لوحده. تمام. نفس الموضوع هنا شيفت اقصر ده كده اهو واتحكم في ده لوحده. مش فارق قوي الخط اللي جوه يعني يبقى شبه اللي بره، بس احنا عايزين نعمله مظبوط اهو. تمام. وهنبتدي دلوقتي نستخدم اول جنريتور هناخده اللي هو الليث يعني معناها الحرفي اللي هي المخرطة، بس هو هنا بيعمل ايفكت هنشوفه مع بعض لما نسحب السبلاين ده ونحطه جوه الليث لحد ما يظهر لنا السهم اللي تحت ده. كده انا خليت الليث عندي حاجه بقى اسمها بيرنت والسبلاين بقى تشايلد، كانك عملت جروب ليهم يعني، بس بقى السبلاين جوه ايه الليث. طبعا في حاجه حصلت غريبه احنا مش هنشوفها الا في البرسبكتيف، هي هتبان هنا اهو. لو جينا في البرسبكتيف فيو هنا اهو هنلاقي ان الخط اللي انا عمله هو حوله حوالين نفسه 360 درجه خلاه مجسم. عشان نشوف الايفكت كويس اقف على الليث ودوس كيو ده بيخفي الايفكت بتاع الجنريتور. تمام. ادي الخط بتاعه اهو، دوس كيو تاني ظهر لي الايفكت بتاعه. تمام. طبعا احنا ممكن نظبط فيه شويه ان احنا نعلم على الحته دي كده اهو طول، بس نطول شويه بحيث يبقى بعده بس متناسقه نوعا ما. طبعا انا عندي بايظه شويه، طلعت ان هي الجريد كان
10 ملي انا قريته غلط، ف ممكن من جوه من البريفرنسز اخليه اقل من ملي، او ممكن اسيبه كده في الاخر ابقى اعمل له سكيل، يعني مش تفرق جامد. تمام، ده اول جزء. هنرسم دلوقتي الكاب اللي هو الغطاء بتاع البلاستيك بوتل بنفس التكنيك. نخفي ده بس الاول دلوقتي، ندوس كيو عشان مش يضايقنا واحنا شغالين. هجيب السبلاين اهو، هبدأ هنا ارسم الكاب. تمام، نديله نفس الافكت او جنريتور هنا فيس، حط هنا وسط كسميم عشان مش هتلخبط بس. هنا تمام، ده برضه نشوفه في البرسبكتيف عشان نتخيل الشكل كويس، يعني الى حد ما الشكل مقبول. ندوس كيو. جميل. طبعا اي غطا في الدنيا مش بيبقى سموث اوي كده، بيبقى فيه شوية حاجات عليه بتتم بس احتكاك الحاجات اللي بتبقى بارزة دي. طيب عشان نديها الملمس ده او نعمل ازاي ملمس الجزء اللي بيبقى فوق على الغطا ده، هنعمل اول حاجة نجيب السلندر، وده تاني نوع من الموديلنج اللي هو بارامتريك موديلنج، وبعدين نصغر السلندر دي لانها كبيرة جدا، نخلي مثلا وليكن الريديوس بتاعها 10 وطولها 100. وبعد كده نجيب موديفاير اسمه array ده بيخليها تتكرر في نمط معين، ونسحب السلندر بحيث تبقى تشايل تحت الاري. بص بقت عامله ازاي، اتكررت في نمط معين، بس هنا الكوبيز بتاعتها 7، احنا هنخليها مثلا وليكن 60، ونبدأ نصغر الدايمتر ده وليكن 1000. هنا يبقى احسن لو اشتغلنا في التوب فيو علشان نظبط الموضوع على، ونلغي البوتل دي من هنا ونلغيها من هنا عشان نبقى شايفين كويس الكاب. تمام، نخلي مثلا ده 500، صغر كمان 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 لحد لما يبقى aligned مع الكاب. تمام، بس محتاج السلندر ذات نفسها الهايت بتاعها يعلى شوية، او وليكن كده اهو. وبعدين نمسك الاري نرفعه هو ذات نفسه فوق. تمام، طبعا الفيوز مثلا لو حاجة زي كده ممكن الفرونت فيو يبقى مفيد فيها اكتر. ممكن نزود عدد الكوبيز بتاعتهم، نخليها مثلا وليكن 70 بس يديني فراغات اقل، والراديوس نقلله بحيث تبقى في التحام بينها وبين الكاب. تمام كده اهو. نرجع نشوف البوتل تاني كده، شكلها بقى منطقي شوية بالنسبة للوقت القصير اللي احنا خدناه في تصميم المواد. دلوقتي جاهزة ان هي تتصدر للسياق بتاعت الكي شوت او نعمل لها سيف. بس قبل ما نعمل كده ممكن ناخد دقيقة من وقتنا ونتأكد ان كل حاجة فيها سموز، مفيش اي حاجة فيها شارب ايدجز قوي. عشان نعمل كده نروح على ديسبلاي ونعمل كويك شيدنج، ونيجي مثلا على جزء زي الكاب ده، هنلاقي ان هو مثلا شارب هنا شوية، فنبدأ نزود السيجمنتس او السب ديفيجن، بس ما نزودهاش قوي لان لما نزودها البوليجونز بتزيد وبيزيد الحمل في الريندر. كذلك البودل ممكن نخلي البوتل بتاعتنا سموث شوية اكتر. تمام كده 10/10. نقدر نسيبها، نلاقي اول حاجة سيف از، هنا اهو خليها تمبلتون. وبعد كده نعمل لها اكسبورت للصيغة بتاعت ويف فرونت اللي بيقراها كي شوت. وفي هنا يعني حاجة كويسة جدا ان الكي شوت فيرجنز الجديدة بتقرا صيغة بتاعت السينما 4D. فمعنى كده ايه؟ معنى كده انت ممكن اصلا تستغنى عن الخطوة دي بالكامل، تستغنى عن خطوة السينما 4D بالكامل، وتنزل اوبجكت من اي موقع بيديك فري ريسورسز
زي مثلا ما في فري بيك للادوبي فوتوشوب والإليستريتور، في مواقع بتدي ريسورسز للسينما 4D نازل منها اوبجكت 3D جاهزة وتبدأ تتحكم فيها برضو نوعا ما في الكي شوت من موف او كده او روتيت او كده. تمام. بس انا ما انصحكش يعني بالخطوه دي. انصحك ان انت تتعلم السينما 4D، هيفيدك، هتقدر تعدل بطريقه اكتر. حتى لو نزلت اوبجكت على النت تقدر تعدل فيها بطريقه اكبر هنا. وفعلا البرنامج هيبقى اضافه بالنسبه لك يعني كديزاينر. تمام. احنا قبل ما ننتقل لستيب 2 نروح على الكي شوت، هكمل لك بقيه الحاجات الاساسيه في البرنامج عشان حتى لو في حد عنده فطور نردله ان احنا نعمل خطوه الريندر على السينما 4D. عشان نعمل ريندر محتاجين ان احنا نحط ماتيريال ولايت. نحط اول حاجه بس نحط فلور، يعني دي حاجات تجميليه مش اكتر. ونحط اللايت بتاعنا مثلا نحط هنا اريا لايت، زين جراوند شيدنج. طبعا الاريا لايت اهو. اللايت بيزيد من هنا، بيزيد من انتنستي. حتى لو زودنا السكيل بتاعه، يعني لو زودنا السكيل بتاع اللايت كده ما يزيدش، بيزيد من انتنستي. تمام. وبعد كده هنحط كاميرا كاميرا ليها تارجت، خلي التارجت بتاع الكاميرا هو البطل. تمام. نحركها ونحط طبعا اخر حاجه الماتيريال، واهم حاجه الماتيريال حرفيا بحر. تمام. ولازم تاخد بالك من نقطه مهمه، البرنامج اللي بتعمل عليه ريندر هو البرنامج اللي لازم تستخدم الماتيريال بتاعته. يعني انا هعمل ريندر على السينما 4D يبقى استخدم الماتيريال بتاعت السينما 4D. ما ينفعش استخدم ماتيريال مثلا بتاعت اي ريندرر تاني، كي شوت ولا ارنولد ولا اي حاجه، واروح اعمل ريندر بالسينما 4D. مش هيقبل اساسا. تمام. خلي بالك من النقطه دي كويس جدا. الماتيريالز من اهم الحاجات في اي برنامج، والماتيريالز في 3D تقدر تنزلها وليها ريسورسز كتير من على النت. وحتى السينما 4D ليه مكتبه اونلاين بتنزلها بعد ما بتيجي تعمل سيت اب للبرنامج. فما تشغلش بالك بنقطه ان انت تكون الماتيريال من الصفر، بس حاول تفهمها. هسيب لك شويه لينكات في الديسكريبشن تفهمك الماتيريالز دي اصلا بتتكون ازاي. يعني مثلا لو فتحنا دوسنا دبل كليك في الحته الفاضيه دي نقدر نعمل ماتيريال جديده، ولو دوسنا دبل كليك على الماتيريال يفتح لنا البروبرتيز بتاعتها. الماتيريال طبعا دي كلها خصائص بتشكل الماتيريال، بس اهمها بالنسبه لي البامب والديفيوجن والتكتشر، والاهم على الاطلاق الديفيوجن، لان هو بيحدد لون الماتيريال وبيحدد هي بتتعامل ازاي مع الضوء اللي ساقط عليها، وده بيشكل جزء كبير جدا من الماتيريال. يعني هي بتعكس الضوء بنسبه قد ايه او بتشتت الضوء بنسبه قد ايه. طبعا البامب ده الضوء او البروز اللي فيها، والتكتشر برضه تقدر تضيفوا ماتيريال ليها اوبشنات لا نهائيه حرفيا جوه اي برنامج. تقدر تعمل حاجات لا نهائيه في اي ماتيريال، وليها انواع، في ماتيريال عاديه، في نود ماتيريال. الحاجات دي كلها ممكن تعرفها من على النت بسهوله. فخلينا مثلا نلون الماتيريال دي باللون الاحمر من الكلر. تمام. ساتوريتد شويه، ونعمل ماتيريال تانية لونها ابيض. تسحب الماتيريال وتعمل لها دراج اند دروب على الاوبجكت اللي انت عايز تلونها بيه، وهنا بنلاقيها ظهرت هنا قدام اللاير في الناحيه التانية. ممكن هنا ناخد دي كوبي نحطها للاري. طيب عايزين بس الماتيريال دي الاري اللي هي البروز اللي فوق ده كده بقى الجسم بتاعنا كله ليه ماتيريال. نبدا نعمل ريندر من هنا او من الفوتو فيو بيكتشر فيو. تمام. طبعا يعني ده حاجه غرضها تعليمي بحت، مش غرضها نطلع حاجه رياليستيك او حاجه شكلها كويس. تقدر بعدها تعمل سيف للصوره، وهي حتى بيسرق الهيستوري عندك. لو عملت كذا ريندر تقدر تقارن بينهم من هنا اهو بكذا طريقه. كده احنا خلصنا جزء السينما 4D بالكامل. هننتقل باذن الله على الخطوه الثانيه الكي شوت. انا متحمس جدا ان انا اشرح لكم البرنامج ده لانه فعلا برنامج قل ما يقال عنه ان هو برنامج مذهل. هنقفل السينما 4D ونروح للكي شوت. بعد ما خلصنا الجزء الاولاني اللي هو يعتبر اطول واصعب جزء بتاع السينما 4D، هندخل على الجزء الثاني بتاع الكي شوت. قبل ما نبدا البرنامج خليني اكلمك عن الريندرز شويه. طبعا انت لما تيجي تعمل ريندر هتدور على اكتر نتيجه طبيعيه وسريعه، وبالتالي هتعمل بحث بسيط على النت عن الريندرز الموجوده في السوق، تشوف انسب واحد ليك وتبدا تدور على نسخه متوافقه مع اصدار السينما 4D، لان معظم الريندرز بتنزل كبلاج ان، والبلاج ان مشكلته ان هو لازم يبقى فيرجن البلاج ان متناسب مع فيرجن البرنامج. بمعنى ان انت لو شغال سينما 4D ريليس 21 وهتستخدم مثلا ارنولد كريندرر، لازم تجيب
تجيب نسخة الارنولد متوافقة مع الفيرجن بتاعت ال21. يعني لو جبت نسخة ارنولد بتاعت الفيرجن اللي قبلها مش هتشتغل كبلجن على ال21. المهم انا جيت اخترت ارنولد، لقيت ان بعد ما بنزله السينما 4 دي ما بيشتغلش اساسا. يعني اجي افتح البرنامج ما فيش حاجة بتحصل، بيطلع اللودنج سكرين وبعد كده بيكراش. فقلت عادي اكيد في مشكلة في الفيرجن اللي انا منزلها. دخلت على الاوبشن التاني اللي هو كورونا، لقيته راح جاي مطلع لي الرسالة دي اللي هو انت بتعمل ايه يا كابتن اصلا. طبعا الريندرز دي كلها ما كانتش راضيه تشتغل لان امكانيات البي سي بتاعتي قليله. اللي حصل بعد كده ان انا سالت واحد على الفيسبوك روسي، كل الشباب بيقعد يشير بوستات لحاجات هو عاملها موك ابس ومنزلها على يلو ايمجز على اساس ان هو شغال انديفيدوال ديزاينر في يلو ايمجز. فسالته على اساس ان ممكن يبقى في فيرجنز قديمه ينفع تشتغل على امكانيات الجهاز بتاعي، فلقيته بيقول لي ان هو شغال بسينما 4 دي ريليس 18 وكي شوت 5 وفوتوشوب 7. دي كانت اول مره اسمع فيها عن كي شوت، ومن لحظه ما عملت سيرش عليه انبهرت بالبرنامج. اديك 4 اسباب ليه كي شوت يعتبر افضل ريندرر تشتغل بيه لما تيجي تعمل موك اب. اول حاجه ان الكي شوت برنامج مستقل، مش شرط تنزله البلجن بتاعه للسينما 4 دي او البلجن بتاعه لاي برنامج تاني، وبالتالي بيريحك من عيب ان انت تقعد تدور على الفيرجن الجديده او توافق الفيرجنات مع بعض. تاني حاجة ان هو بيشتغل على الامكانيات القليلة، ودي نقطة مهمة جدا بالنسبة ليك كديزاينر، لان معظم الناس اللي شغالة فوتوشوب او الستريتور ما بيهتموش بامكانيات الجهاز ان هي تبقى عالية قوي لدرجة انها توصل للشغل ال 3 دي، وبالتالي بيمكنك ان انت بامكانياتك القليلة تعمل شغل بروفيشنال وهاي كواليتي. تالت نقطة انه سهل الاستخدام وفعلا الانترفيس بتاعت البرنامج بسيطة جدا وواضحة بالنسبة ليك كديزاينر. رابع نقطة هقولها لك واحنا بنشتغل جوه البرنامج، فخلينا دلوقتي نفتح الكي شوت. طبعا اي صور بتظهر والبرنامج يفتح يبقى صور معمول لها ريندر بالبرنامج، ويعني كنوع من الدعاية لي. هنفتح البرنامج. اي تأخير ده بسبب ان السكرين ريكورد بس واخد جزء من الرامات، مش بسبب الرامات اطلاقا. هتيجي عند ستارت اب تخليها ديفولت وتخلي الثيم دارك بيبقى اريح للعين. هنيجي هنا نعمل امبورت للبروجكت بتاعنا. هتلاحظ ان هو بيقرا السينما 4 بس احنا عايزين الصيغه اللي احنا عملنا بيها اكسبورت، وهنا بيقول لك انت عايز نعمل امبورت ازاي. كلها حاجات بديهيه، يعني بيقول لك هنا خليها في نص السين وخليها لازقه في الارض، واليونت بتاعتك والاب اورينتيشن. اهم حاجه في الموضوع كله keep individual parts عشان يدخل كل جزء لوحده، ما يخليش الجسم كله اوبجكت واحد. ده الاوبجكت بتاعي. هتلاحظ هنا ان الاوبجكت يعني في تغير كده في الصوره. لو دوست حرف الاتش هيبان لك هنا ان في سامبلز عمالها بتزيد. ده معناه ايه؟ ده معناه ان البرنامج بيعمل حاجه اسمها لايف ريندر. يخرب بيته، مش ممكن فعلا. يعني البرنامج رغم ان هو بيشتغل على امكانيات قليله ده كمان بيعمل لايف ريندر، ودي حاجه لو انت بتعمل ريندر على السينما 4 دي او اي برنامج 3 دي تعرف قد ايه هي بتختصر الوقت والمجهود، ان هو بيوريك الحاجه اللي قدامك حقيقيه كانها هيتعمل لها ريندر يعني. طيب خلينا نبدا هنا نعرف النافيجيشنز تول. عندنا 3 نافيجيشن تول اللي احنا عارفينهم فوق اهم. التامبل دي يعني الروتيت والبان والدولي، مش محتاج ان انا اعرفك بيهم تاني. وهنا عندنا الموف تول دي لو انت مثلا عايز تحرك الاوبجكت بتاعك ذات نفسه. لو دوسنا عليها كده اهو، وانه طبعا ده دي الحاجات اللي مكون منها الاوبجكت. او احنا عايزين الاوبجكت ده، وتبدا انت مثلا تعمل فيه اللي انت عايزه. هيطلع لك هنا الموف والروتيت، ولو عايز تعمل سناب وانت بتعمل روتيت بتدوس شيفت عشان تعمل سناب. يعني انت مثلا روتيت هنا اهو، خليه يعمل لك سنابنج 15 درجه. تقدر تغير السين كده اهو في نفس الوقت برضو بالنافيجيشن. وهنا عندك conversation دي في حاجات مهمة مثلا زي snap to ground، وهنا تديله confirmation تقول له اوكي. خلي بالك السكرول برضو هنا بيعمل زوم ان وزوم اوت او الدولي. هنقسم البرنامج لجزئين عشان الموضوع يبقى بسيط عليك. جزء ناحية ايدي الشمال اللي هو اللايبراري، جزء ناحية ايدي اليمين اللي هو السين. اللي ناحية ايدي الشمال ده هنتكلم فيه سريعا، واللي ناحية ايدي اليمين ده هيبقى هو الشغل بتاعنا. خلينا نبدأ الاول بالماتيريال. الماتيريال دي الحاجة اللي انت عايزها او ممكن تكتبها فوق كده. مثلا احنا عايزين بلاستيك، نكتب هنا بلاستيك. هيظهر لنا ماتيريالز بلاستيك، ونختار منها النوع اللي احنا عايزينه اللي هو هيبقى هارد، لان في انواع كتير جوه الماتيريال. يعني مثلا الكلاودي ده زي علب البلاستيك اللي بيبقى جواها الاكل، بيبقى علب شفافة. احنا عايزين الهارد وعايزين الرف، وناخد الماتيريال نعمل لها دراج اند دروب. وكل حاجة في البرنامج شغالة دراج، ماشية دراج اند دروب. هنلاحظ هنا ان هو رمى الماتيريال على الجسم كله رغم ان انا عندي بادي وكاب، فده بسبب ان احنا هنعمل unlink ماتيريال لانه عامل لينك للماتيريال. لو جينا نجرب تاني دلوقتي هتلاقي ان البادي بيتلون لوحده والكاب بيتلون لوحده. بعد كده هندخل على الكالرز، هنجرب حاجه من كل نوع. كالر ده لون الماتيريال. بعد كده التكستشر دي كذا مكان في الماتيريال الواحده ممكن تحط فيهم التكستشر. الناس اللي شافت اللينك بتاع محاضره الماتيريال في الديسكريبشن تبقى فاهم حاجه زي كده. فهنقول له انا هختار ان هو يحطها في الديفيوز. بعد كده الانفايرمنت، البيئه اللي انت بتصور فيها. انت بتصور في استوديو ولا بتصور اوت دور ولا بتصور فين؟ دي بتاع البرنامج بقى حاجه في الاستوديو اسمها ستارت اب،
ممكن نلاقي هنا اهو. لو انا جيت غيرت مثلا خليته وليكن اوت دور وعملت كده اهو، هيخلي لي الانفايرمنت دي بتتغير مع تغير السين يعني كده زي ما انت شايف كده. لو اعمل روتيت ولا حاجه الانفايرمنت بتتغير، يعني هي مش مجرد باك جراوند. الباك جراوند بقى على عكس الانفايرمنت بتبقى ثابته، يعني لو جيت عملت باك جراوند هنا اهو وجيت لفيت الانفايرمنت هتلاقي الاوبجكت بس هو اللي بيلف. الفيفوريتس دي مجموعه من السيتس جاهزه واكتشفها بنفسك. محتاجين دلوقتي ان احنا نلغي كل اللي فات ده، فهنعمل فايل امبورت او اول حاجه نيو عشان نعمل اقول ديسكارد، بعد كده اعمل امبورت للاوبجكت بتاعي تاني. تمام، نبدا برضو نفس البدايه. انا مش عاوز حاجه من هنا الا الماتيريال دي، ومش هعمل لها انلينك دلوقتي، في هيجي لها وقت هنعمل له انلينك. انا عايزهم لينك دلوقتي، وبعد كده هيجي على الماتيريال الجزء بقى اللي على اليمين. الجزء اللي على اليمين ده عباره زي الجزء اللي على اليمين في السينما 4 دي كده، الاوبجكت بتاعتي هي اسمها هنا ايتمز. لو جينا نفتح هنا هنلاقي التمبلت ده فيه حاجات كتيره جدا. الحاجات دي هي اللي في الكاب، الاريز اللي كانت في الكاب، فاحنا هنضمها في جروب. هنعلم عليهم اول واحده وندوس شيفت ونجيب اخر واحده، وبعد كده اقول له اد جروب، وبعد كده هيقول لي انت عايز تحط جروب فين. هقول له اعمل لي في التمبلت ده جروب جديد واسميه كاب، احط لي فيه الحاجات دي وهدوس اوكي. ممكن تطلع لك رساله ايرور تجاهلها يعني عادي، مش فيها حاجه مهمه. تمام، وبعد كده اعمل كولابس الجروب ده. بقى عندي جزئين، بقى عندي البودي وبقى عندي الكاب. وهاجي انا على الماتيريال هيظهر لي الماتيريال اللي هم مكسيين بيها. لو دبل كليك على الماتيريال اقدر اعدل فيها، وليكن مثلا عايزين نفتح اللون ده شويه لان هو يعني تو دارك، واقول له هنا اوكي. بعد كده الانفايرمنت اللي احنا عندنا ممكن تعدل في الانفايرمنت، وفي حاجه اسمها HDRI اديتور. ده حاجه مهمه، يعني مهمه لو هتعمل لها اديت او تقدر تعدل فيها دي البيئه اللي حواليك. واشوف لها توتوريال على النت او جرب فيها بنفسك. وفي حاجات هنا كتيره طبعا بديهيه، ادجستمنت بديهيه، ده الروتيشن بتاع السين او بتاع الانفايرمنت. الحاجات دي كلها هتشوفها بنفسك. وهنا الباك جراوند ممكن تغيرها، بدل اللايتنج لايت انفايرمنت تخليها كلر، او باك بليت صوره يقول لك حط مكان الصوره لما نيجي نفتحها عايزينها لايت انفايرمنت. يقول لي يهمنا في الموضوع ده كله جراوند شابز اللي تبقى معمول لها تشيك عشان الشادو بتاع الجسم يبقى باين. ادي كانت اللايتنج ليه كذا بريسيت وبيختلفوا اختلاف رئيسي في الشادو كواليتي والري باونس. يعني البرودكت بيبقى اعلى شويه في الشادو كواليتي والري باونس، والشادو كواليتي والري باونس والسامبلز الثلاثه دول كل ما بيعلوا كل ما بيعلوا الكواليتي بتاعه الصوره، وكل ما بيعلوا الريندر تايم. تمام، فاحنا هنخليها هنا بيزك. في عندنا برودكت مود وانترير مود هنحتاج بيه دلوقتي واحنا بنعمل ريندر. بعد كده هنيجي للكاميرا. لا مش تمام، هنيجي للكاميرا وبعدين بعد كده هنيجي للكاميرا. ده السين او الشوت اللي احنا عايزين ناخده. تمام، التلاتة دول ده الديستانس اللي هي بعد الاوبجكت عن الكاميرا، والتلاتة اللي تحت بعض دول الروتيشن في التلات محاور. جينا نجرب اهم. فاحنا على سبيل المثال هنخلي دي مثلا نخليها 600 وهنخلي دي 90 وده 0 وده 0. وبعد كده ننزل لللينس. عندنا كذا شكل اللينس، لو قعدنا نجربهم بانورامي ده يجيب السين كله. الاورثوجرافيك ده اللي هو فيس تو فيس يعني كأنه محور فرونت وتوب ورايت، بس مشكلته ان هو الشادوز ما بيبانش فيه. فاحنا عايزين البرسبكتيف، يهمنا البرسبكتيف. والبرسبكتيف هنا يهمنا الفوكال لينس برضو. لو قربت اوي تحس ان الاوبجكت بقى جاينت يعني وبقى كبير اوي كده. فاحنا هنخليها مثلا وليكن 60 وفيلد فيو وليكن 35. وممكن تعمل ديبس اوف فيلد او اي افكت انت عايزه تاني. وهنيجي هنا الايمج ده اللي هو الجزء اللي ظاهر لي ده، وده مش محكوم بالريندر. يعني ما تفتكرش ان الايمج ده هو الريندر بتاعك، لا. ده يعني لو عملت هنا لاندسكيب مثلا وجبت اي ريزولوشن هنلاقي ان هو غير اللي انا اخترته. ليه؟ لان دي الجزء الفاضي اللي من الشاشه عندك، شاشتك انت، شاشه الكمبيوتر بتاعك اللي تقدر تشوف فيها الحاجه. فده ملوش علاقه بالريزولوشن ريندر يعني. وعندنا شويه افكتات مثلا زي الريجن دي هنحتاجها، بس خلينا في الافكتات مثلا زي الفيجنيتنج. اكيد الفكره وصلت. بعد ما تكون ظبطت السين اللي انت عايز ترندره براحتك وخدت وقتك فيه وجهزت الشوت اللي انت
هتعمل له اخراج نهائي. هنيجي هنا وندوس ريندر. بس قبل ما تعمل ريندر خلي بالك من نقطتين. اول نقطة ان انت لازم تعمل هنا انلينك ماتيريال عشان هنحتاج النقطة دي في حاجة اسمها كلاون. وتاني نقطة ان انت ما تخليش الشادو ده يبقى مقصوص بالسيم، يعني ما تعملش كده. الشادو ده في جزء منه طالع كده بره، يعني بره السيم. خلي السيم بتاعك متظبط والشادوز كلها جوه السيم بتاعك، تمام، ومش بعيد قوي ولا قريب قوي، يعني كده معقول. وهنيجي ندوس على ريندر. هيفتح لنا القائمة بتاعت الريندر. اول حاجة هناخدها الاسم، تسمي الاسم اللي انت عايزه، وبعد كده تبدأ تشوف المكان اللي هتسيف فيه الريندر بتاعك. وبعد كده فورمات، عندنا كده فورمات في جي بيج في تي اي اف، احنا عايزين البي اس دي. والريزولوشن بتاعك طبعا اهتم بالريزولوشن على حسب الصورة، يعني الصورة عندي هنا بالطول، الازازة بالطول، فانا ههتم بالهايت اكتر من الويدث، فعايز هايت عالي، فاخترت البريسيتس اللي عندي الهايت ده. بعد كده هتخلي دي 500 دي بي اي لان هنحتاجها برضو في موضوع الكلاون زي ما قلنا. وهيبقى عندك طول انتشيكد كده، هتعمل تشيك على الكلاون وعلى الريفليكشن وهتقول له add to BSD. فاول حاجة احنا عايزين نرندر جزء بس معين من الصورة. هندوس على كلمة ريجن ونظبط الجزء بتاعنا على حسب ما احنا عايزين الازازة بس. وهتفهم ليه لما نيجي نفتح الفوتوشوب، هتفهم ليه احنا كنا عايزين الازازة بس. وخلي بالك دي اول عملية ريندر، لسه هنعمل 2 more renders، يعني هنرندر صورتين كمان. وبعد كده نيجي في الاوبشن اللي المفروض الديفولت بتاعها بيبقى بالشكل ده والسامبلز 64. احنا هنيجي في الكاستم كنترول وهنزود السامبلز ل 150 والريباونس ل 16. ليه بنزود السامبلز؟ لان بتدينا تفاصيل اكتر، والريباونس لما بنزودها بتدينا تفاصيل اكتر. وبالذات ان انت عندك هنا الكاب ده لما بتيجي تشوف الريندر بتاعه حتى بتلاقي السامبلز عدت اهي وهو لسه برضو منغمش. النغمشه دي بسبب ان هو في تفاصيل كتير، فحلها ان انت تزود السامبلز وتزود الريباونس. والكيو ده لو انت عندك كذا صوره محتاج تعمل لهم ريندر ورا بعض فبتحطهم في الكيو. وهندوس على ريندر، هيطلع لي الريندر فيور، والريندر فيور بيعرفني الريندر بتاعي وصل لفين وخد وقت قد ايه. طبعا العمليه دي هتاخد وقت، يعني على حسب الريزولوشن اللي احنا عاملينه وعلى حسب الريباونس وعلى حسب السامبلز. فمن المقدر يعني ان الصوره زي دي ممكن تاخد حوالي من 10 دقايق لربع ساعه. فانا هسرع الفيديو في الفتره دي وهننتقل على طول للنتيجه النهائيه. وهنا تحت بيبان لي الريندر الجزء اللي كان في المية وبيبان لي الوقت بتاعه. زي ما احنا شايفين كده الريندر بتاعنا خلص وخد 11 دقيقة او 55 ثانية. هندوس هنا اوكي ونبدأ في تاني ريندر هنعمله. ركز معايا في النقطة دي لان النقطة دي مهمة. هنشيل الريجن هنا ونيجي على الماتيريال. بقى عندي 2 ماتيريالز اللي انا عملت لهم انلينك. هنيجي على دي نعمل لها نخليها emissive ونقول لها visible in shadows. انا تشيك على visible to camera. نفس الموضوع في الماتيريال التانية emissive visible shadows او visible to camera. وبعدين نيجي على اللايتنج هنغير التكنيك لانتيريور، تمام. هتلاقي طلع زي ما كده. الجزء ده ممكن نشيله في الفوتوشوب بالكونتنت اوير، او ممكن تعلي هنا الريباونس لحد ما يروح معاك يختفي معاك، تمام. بعد كده نيجي على الريندر وتقول له include alpha. خلاص بقى شيل الحاجات دي مش عايزينها وندوس render. انا بقول لك ان انت مش ينفع تعمل custom control، خليها maximum samples وندوس render. واحنا عاملين الريجن هنا نقول ستوب، شيل الريجن من الاوتبوت ريندر. احنا عايزين الصورة كاملة، احنا كنا عايزين الريجن بس في موضوع الازازة بس. وبعد ما الريندر يخلص قول اوكي. وبعد كده نروح نعمل تالت ريندر وهو حاجة اوبشنال، يعني خطوة اختيارية ممكن تعملها وممكن لأ. دي كده اهو. ونيجي على السين نلغي الموديل كله ونعمل ريندر للباك جراوند بس. عايزينها جي بيك طبعا، مش مستاهلة نعمل لها BSD. خلي الكاستم كنترول او ماكسيمم سامبل برضو مش مستاهلة الكاستم كنترول، وعلي بس سامبل شوية واقول له اعمل ريندر.
ومع انتهاء تالت ريندر بنكون خلصنا جزء الكي شوت اللي يعتبر اهم جزء في البروسيس كلها. وبالنسبه لي فعلا الكي شوت هو الكي وورد بتاعت موضوع ان انت تعمل موك اب. اعمل سيف للبروجكت واقفل البرنامج عشان نروح لتالت وامتع جزء في البروسيس كلها، الجزء الخاص بالفاينلايزنج في الفوتوشوب. نقطة أخيرة قبل ما نختم الجزء ده، في ملحوظتين مهمين تخلي بالك منهم في الكي شوت. أول ملحوظة إنك لما تيجي تفتح الكي شوت زي ما هنيجي نفتحه دلوقتي وتعمل اوبن للفايل اللي انت كنت مسيفه قبل كده كصيغة كي شوت، احتمال كبير ما تلاقيش حاجة في البروجكت ظاهرة. وحل الموضوع ده إنك بس تعمل هايد وان هايد كعملية ريفرش للتمبلت، هتلاقيه ظهر معاك على طول. بس طبعا هنا احنا اخر مرة كنا مسيفين ومسيف يعني اللي هو شفاف، فاللي ظهر عندنا الشادو بتاعه بس. الملاحظة التانية ان الاوبجكت بتاعك لو مش ملامس الارض بالظبط او مش معمول له سناب جراوند هتلاقي الشادو بتاعه بيظهر بالشكل ده. فلو لقيت المنظر ده وانت بتعمل ريندر فانت محتاج ترفع الاوبجكت بحيث يلمس الارض مرة تانية. وافتكر دايما انك تعمل تشيك على انكلود الفا تشانل لما بتيجي تعمل ريندر، هتلاقيه جنب خيارات الصيغ على سبيل المثال البي اس دي، وده بيخليه يصدر لك الشادو كلاير منفصل بحيث تقدر تحركه مع الازازة وتطلعه حتى بره ملف الموك اب لو حبيت. هنفتح الفوتوشوب عادي، انت مش محكوم باي فيرجن، اشتغل على الفيرجن اللي تريحك. انا بشتغل على 2017 لانه اخفهم واكثرهم استقرارا، في حين ان 2020 فيه اوبشنات تانية واجدد واحسن. هنفتح الملفات اللي احنا عملناها ريندر اخر مرة من فايل الكي شوت، نفتح الثلاثة مع بعض. هتلاقي عندنا الثلاثة ريندرز بالترتيب بتاعهم، البوتل والشادو والباك جراوند. هنشتغل على اللير على الفايل في النص بتاع الشادو. اول حاجة بس هنحط كل الفايلات في مكان واحد. خلي بالك من نقطة ان الفايل ده فيه حاجة مخفية، فيه جروب مخفي، فعلم على الاثنين واخدهم مع بعض احطهم هنا، نعمل لهم الاينمنت. ممكن برضو نعمل لهم الاينمنت بطريقة تانية زي ما نعمل هنا، ناخد الباك جراوند دي وندوس كنترول A وندوس هنا وهنا نعمل لها الاينمنت. نسحب دي تحت خالص، اخفي اول اتنين دول مش عايزينهم دلوقتي، ونشوف الشادو ده مظبوط ولا لا. هنعمل لاير سوليد كولر، اختار اي لون تحبه، ده بس مجرد دليل. طبعا الشادوز اللي هنا فيها درجات كتيرة جدا، ميد تونز وجراي، احنا عايزينها كلها اسود، فهنعمل دبل كليك هنا، نفتح البلندنج اوبشن ونديها كولر اوفرلاي اسود. تمام. في نقطة انا كنت حذرتك فيها بتعمل ريندر، ان انت ما تعملش الكت للشادو في السين بتاعك. معنى ايه؟ معنى لو جيت حركت الشادو ده هتلاقي شايف الحز ده الكت ده كده غلط. فالحل ايه؟ ان احنا هنبدأ نعمل هنا ماسك من تحت، نجيب برش ونتأكد ان هي فيزرد مش شارب 500 بكسل معقول، ونبدأ نمسح الحتت اللي فيها احتكاك بحواف السين من غير ما تأثر على الشادو اللي جوه. نمشي بس كذا مرة. انا هحرك الشادو كده دلوقتي، تمام كده ممتاز معقول شوية. وبعدين نعمل هنا apply layer mask ورسترايز layer style، يبقى عندنا الشادو بتاعنا. احنا في فوتوشوب هنشتغل في 4 خطوات. اول خطوة تركيب الاجزاء والماسكينج اللي احنا شغالين فيها، تاني خطوة تبقى التلوين والاضاءة، تالت خطوة عمل سمارت اوبجكت، ورابع خطوة التقفيل والحفظ. فاحنا كده يعتبر خلصنا اول جزء من اول خطوة. بعد كده هنعمل فيها الماسكينج. اظهر الازازة واظهر الجروب اللي فوق ده الكلاون. الكلاون عبارة عن ان هو بتيجي تعمل تصدر كلاون في ريندر، اي ماتيريال او اي اوبجكت واخد ماتيريال عكس التاني مش معمل لهم لينك، بيطلع لك بلون مختلف كده عشان تقدر تعمل لها ماسكينج. تمام. فاحنا هنعمل زوم ونيجي نعمل ماسك من الكلاون. هنجيب اداة الويزرد الماجيك 1 تول، اختصارها دبليو، وبس شيل العلامة من على الكونتيجوس دي ودوس ديليت كذا مرة مثلا. تمام. عايزك بس تركز في الليرات اللي تحت بعض ترتيبها، واللير اللي احنا مأكتفين وشغالين فيه. احنا دلوقتي شغالين في الكلاون. تمام. وبعد كده نشيل ده، مش لازمة دلوقتي. بعد كده عايزين نفصل، احنا كده عملنا ماسك للبوتل كلها، عايزين بقى نفصل بين الكاب وبين البوتل. عايزين ناخد الكاب لوحده، هنعمل كده ونعلم على الكاب وشيل الكلاون ده عشان نتأكد ان هو معلم عليه صح. فطبعا في هنا جزء مش عايزينه معانا، الجزء الاسود ده. هنيجي على لاير البوتل وندوس الت بحيث ان هو ينقص الجزء ده، انا مش عايزه معايا.
تمام. اعمل لاير جديد، دوس جي، هات البينت باكيت، اختار اي لون انت عايزه، ده للماسكينج بس مش اكتر، وعملنا ماسك للكاب. تمام. لو جينا على الكلاون ودوسنا كنترول وعلمنا على الكلاون، كنترول ودوسنا على السامبلين بتاع الكلاون، يعمل لي سيلكشن على الكلاون كله. تمام. هنقص منه السيلكشن بتاع الكاب ان انا ادوس كنترول الت وادوس على السامبلين بتاع الكاب. بعد كده اعمل لاير جديد والونه برضو باي لون، بقى عندي كده ماسك للكاب لوحده وماسك للبوتل لوحدها. بعد كده انا مش محتاج كلاون في حاجه، ممكن نمسحه وممكن نحط اللايرين دول كده في جروب ونسميه ماسكينج. تمام. نحطه فوق خالص، بقى مش محتاجينه كتير. بعد كده هطبق الماسكينج ده على البوتل دي وعلى الريفليكشن بتاعها. تمام. فمحتاج ان انا اعمل كنترول، نفس الحركه كنترول، حتى لو اللاير مش معمول له شو، دوس كنترول واقف على السامبل بتاعه، وهاخد برضو مع السلكشن بتاع اللي فوق، فهدوس كنترول شيفت واقف على السامبل، بقى جمع لي السلكشنز الاتنين مع بعض. وعلى اي لاير من دول هتقف وتدوس علامه الماسك، هيعمل لك ماسك ليه. هتاخد نفس الماسك ده، يعني مثلا احنا لو خفينا اللاير تحت ده في ماسكينج دلوقتي اهو ليه. هنبدأ ناخد الماسك ده، دوس الت وانزل بيه على اللاير اللي تحت، بقى اللايرين ليهم نفس الماسك. تمام. يبقى احنا كده خلصنا اول جزء اللي هو تركيب الاجزاء والماسكينج. بعد ما خلصنا اول خطوه اللي هي تركيب الاجزاء وعملنا الماسكينج، هنخش على تاني خطوه اللي هي التلوين والاضاءه. اول لاير هنلونه هو لاير الباك جراوند، هنيجي على لاير الباك جراوند نظهره ونسميه مثلا بي جي، واللاير بتاع الكلر فيل ده خليه كلر بس، وغير المود بتاعه لللينير بيرن، وحط الاتنين في جروب، وقلل الاوباسيتي بتاعته ل 85 ممكن. تمام. قللناها ل 85. دلوقتي لو جينا نغير اللون ده لاي لون مثلا هتلاقيه بيتغير عادي جدا، مثلا وليكن مثلا اللون ده. بعد كده ده هنبدأ نسمي اللايرات ونعمل لها جروبز عشان بس ننظم الشغل شوية عشان اللايرات تكتر. ده لاير الشادو بتاع البوتل، ودي البوتل نفسها نعملها دوبليكيت من كنترول جي، وناخد اول نسخة مع لاير الشادو نعملهم جروب من كنترول جي، ونسمي دي بوتل، ونسمي اللي تحت باك جراوند. تمام. شايف اللايرين دول، الاسود ده سميه 1 والابيض ده سميه 2، دول هيمثلوا لي الشادوز والهايلايتس. ازاي؟ هقولك ازاي. انت لما بتيجي تعمل اي لاير ابيض تخليه لينير بيرن بيطلع الشادوز بتاعته، الاسود لو خليته سكرين بيطلع الهايلايتس بتاعته. هنشوف الكلام ده بان احنا هنعمل لاير سوليد كولر ونحطه بين البوتل وبين اللايرين دول، ونخلي ده لينير بيرن. شوف ايه اللي حصل، اللي فوق ده نخليه سكرين. لو جيت تغير اللون ده حتى لو خليته اسود هيبان ليه لون عادي جدا. طبعا هو عمل كده عشان ده مش ليه نفس اللاير ماسك بتاعه. تمام. احنا مثلا هنخليه اللون ده دلوقتي عشان نقدر نشتغل عليه، التركواز ده. تمام. طبعا دول محتاجين تظبيط، هنعمل كل واحد adjustment layer level لكل واحد ونخليه خاص بيه هو عن طريق ان انا ادوس الت بين اللايرين لحد ما العلامه دي تظهر وادوس كليك كمان. طبعا احنا هنا ممكن عايزين نقعد نظبط القيم دي، فمثلا ممكن نخلي دي مثلا حاجه زي 82 ونسيبها زي ما هي تبقى مظبوط، ونيجي على دي يعني محتاجين نحرك دي شويه، ودي برضو بين البنين كده كده يعني ميكسنس شويه كده حلوه. وبعد كده نعمل لهم ميرج، هنغير مودهم تاني لان انت بتعمل ميرج لاي لايرين مودهم غير بعض تحتاج ان تغيرهم تاني لان هو بيرجعهم للنورمال. ونعمل لدي ايه linear blur. تمام.
بس هنا في مشكلة. قبل ما نعمل ميرج تاني نرجع كنترول زد كنترول زد كنترول زد على اللاير ده. اللاير بتاع الليفلز ده مسود قوي الكاب، مسود الكاب اللي فوق ده. فاحنا محتاجين نيجي على الماسك بتاعه ونقلل الويست بتاعت البراش مثلا ل40، بس نزود حجمها شوية كمان. نشيل بس نخطف حتة كده من الشادوز الشديدة الأول اللي فوق دي. تمام كده الأمور يعني منطقية شوية. بعد كده نكرر نفس الحركة اللي احنا عملناها، نعمل لهم ميرج، نرجع مودهم زي الأول. linear pair فين linear pair؟ تمام. linear pair ممكن يبقى جديد قوي، فاحنا هنعمل حاجة كويسة، هنعمل له duplicate ونخلي واحد فيهم multiply ونخلي الوست بتاعته مثلا وليكن 40 ونخلي linear pair 66. ممكن تكتب الوست عادي على الكيبورد يعني على طول، تكتب 66 ويخليها 66 والسكرين زي ما هو 100%. تمام. احنا كده عملنا تلوين للبوتن. طيب عايزين نضم دول كده كلهم في جروب وندوبليكيت الجروب ده وندوبليكيت الجروب كمان مرة. تمام. اول جروب ده هنسميه بوتل كولر وهنديله ماسك. الغي بقى الماسكات دي، ديليت لاير ماسك، وهنديله الماسك بتاع البوتل بس. هنعلم على ده زي ما قلنا، كنترول على الثامبنيل على اللاير اللي احنا عايزين ناخد السلكشن بتاعه اللي هو ده، وبعد كده نيجي على البوتل ماسك ننشطه ونعمل علامة الماسك فهياخد الماسك ده. طيب اللي بعديه برضو نفس الموضوع، الغي الماسك اللي جوه وغير اللون بس عشان تعرف الفرق بينهم ايه. وبعد كده هنسميه كاب كولر ونديله الماسك بتاع الكاب اللي فوق برضو سيلكشن، وبعدين ننشط اللاير او جروب ونقف عليه وندوس علامة الماسك. بعد كده انا عندي اوبشن ان انا احول لون الكاب زي ما انا عايز واحول لون البادي زي ما انا عايز، وده طبعا يعني انت كده مش مضطر تعمله، بس يعني انت بتدي اوبشنز اللي معاه الفايل ان هو يعدل فيه براحته. لو حسيت في اي وقت ان الالوان غامقه زياده عن اللزوم ممكن تعدل في الادجستمنت لايرز بتاعتك عادي جدا. بعد كده هنيجي على اللاير ده واللي هو هيمثل لنا الجزء الثالث اللي هو السمارت اوبجكت. احنا كده خلصنا التلوين والاضاءه، اللي الخطوه الجايه هتبقى عمل السمارت اوبجكت. علشان نعمل السمارت اوبجكت هنيجي على الجروب الثالث اللي كنا عاملينه دوبليكيت ونعمل له شو ونلغي اللاير ده ونبدأ نجيب ريكتانجل. وحاول تخلي الريكتانجل على قد البوتل بالظبط، يعني ما بقاش كبير قوي عليها. تمام. عشان نشوف احسن ممكن نحطه تحت اللايرين دول ونبدأ نحوله لسمارت اوبجكت، او على الاقل نظبط مقاسه الاول. ونحوله لسمارت اوبجكت. تمام. بعد كده نعمل له ترانسفورم وورب. طبعا الوربنج في 2020 متقدم شويه عن 2017 بس مش هتفرق قوي، يعني احنا مش محتاجين حاجه متقدمه قوي. التكنيكس بتاعتنا بدائيه يعني مش تي شيرت مثلا بنعمل عليه ووربنج او حاجه، فهنحتاج بقى الاوبشنز اللي في 2020. ونفس الموضوع نكرره تحت. طبعا الخط اللي باين ده يعني الحته دي الشيفتنج بس في مكان الشادوز. لو رفعناها بيكسل لفوق هتختفي. مش انتر نخفيه بس عمال ما نظبط موضوع الشادو ده. نيجي على لاير الشادو دوس في وارفعه بيكسل فوق. بعد كده نرجع لموضوعنا تاني، موضوع الريكتانجل. نكمل تظبيط فيه. وهنسمي اللاير ده your design. طبعا يعني اللايرات دي ممكن نسميها shadows
وكذلك نكرر الموضوع في الجروبات التانية، بس مش موضوعنا دلوقتي. الجروب ده هنخليه ياخد الماسك بتاع البطل. تمام. لو دوسنا دبل كليك على اللاير ده دلوقتي هيفتح لنا ويندو جديدة، هيقول لك حط الديزاين بتاعك. هنفتح الجايد ده وننقله هنا. طبعا يعني معظم الناس عندها خبرة في فوتوشوب، يعني ما اعتقدش ان في حد يبقى عنده خبرة بالسينما 4D وداخل يتفرج على التوتوريال من غير ما يكون عنده خبرة بالفوتوشوب، او ممكن العكس، اغلب يعني الناس مبقاش عندها خبرة بالسينما 4D وداخله تتفرج على توتوريال. بس زي ما احنا شفنا احنا مش محتاجين اصلا خطوة السينما 4D، انت ممكن تنزل اوبجكت من على النت عادي. بعد كده الغي الترينجل ده وادوس كبر ده عشان في شيفتنج زون، ممكن نعمل له اليمنت. دوس كنترول ايه وخلي دي كده في النص، وبعدين كنترول ايه تاني خليها في النص بالظبط. هندوس سي عشان نعمل لها كروب ونخليها هنا دي الاوريجينال ريشيو، وادوس انتر بس عشان اظبط اللاير مبقاش واخد مساحات اكتر من اللي انا عايزها، وادوس كنترول اس. هتلاحظ هنا ان هو اتنقل على اللاير بتاعك. تمام. اعمل زوم، شوف في اي حاجة مش مظبوطة. لحد دلوقتي كل الامور تمام. ممكن بس تكون الهايلايتس شديدة شوية، ممكن نقللها سنة بسيطة، او ممكن تكون الشادوز هي اللي قليلة، بس كده معقول. تمام. وبعدين احنا عندنا هنا الكاب ظهر. ليه الكاب ظهر واحنا مش عاملين الكاب؟ عشان احنا عندنا اللاير ده. هنديليت الماسك ونجيب بس الماسك ده نحطه هنا. احنا عندنا اصلا البوتل ظهر صح. تمام. البوتل اساسا كلها ظهرة تحت. طيب تمام. لو حبينا دلوقتي نحط في اي ديزاين هنا اهو تبعنا عادي هيتحط على طول بكل سهولة. احنا كده خلصنا تالت خطوة اللي هي عمل سمارت اوبجكت. بعد كده هنتنقل لاخر خطوة اللي هي التقفيل والحفظ. اخر حاجة هنعملها ان احنا هنقفل الفايل بتاعنا بحيث يبقى شكله حلو، وفي نفس الوقت نحفظه بصيغة ان هو يبقى تمبلت لو اي حد جه بعد كده يعدل فيه ما يبوظش الفايل الاصلي. فاول حاجة هنعملها نشيل الكلر بتاع الباك جراوند دي ونشوف ديزاين عادي جدا نحطه عليه. اوبن. انا مجهز هنا ديزاين انا عامله بحيث يبقى شكله النهائي كويس شوية. كنترول A واعمل الاين، وبعدين كنترول S سيب عشان يروح هناك. تمام. طبعا في النهاية انت في شوية حاجات هتحتاج تظبط في الشادوز والهايلايتس عادي، ابدأ تظبط فيها براحتك. زود الهايلايتس، عايز تقلل الشادوز. دايما المالتيبلاي هو اللي بيغمق بياخد شوية من الساتوريشن، يعني اللينير بيرن ساتوريتد ما بيبوظش ساتوريشن. المالتيبلاي هو اللي بيقلل الساتوريشن، فلو لقيت ان الساتوريشن بتاعك قليل اعرف ان ده من المالتيبلاي، تروح جاي مقلل ايه المالتيبلاي. ولو عايز تزود الشادوز برضو بدون محافظ على حاجة في الالوان زود عادلهم باللينير بيرن. تمام. بعد كده هنيجي على الكاب، هنغير لون الكاب. طبعا اللون الكاب هنا يعني اصفر المفروض يبقى ساتوريتد، بس هو طبعا هنا لونه ضعيف. احنا قلنا بسبب ايه؟ بسبب المالتيبلاي. قلل المالتيبلاي، نزود اللينير بير، ممكن نخلي المالتيبلاي خالص. ماشي. ممكن نخليه 10. تمام. ونرجع ده 60 ونغير لون الكاب للون قريب من لون الازازة، وليكن مثلا اللون ده معقول. وندوس اوكي. تمام. ونسمي ده your design او bottle design. تمام. نمسح بقى جروب الماسكينج ده، خلاص احنا مش محتاجينه في حاجة.
وهنلاحظ هنا ان الاسبكت ريشيو بتاع الصورة مش مريح، فممكن نعمل حركة لطيفة ان احنا نجيب كروبنج تول ونعمل هنا الاسبكت ريشيو، نكبره ونسنتره وندوس انتر. هنحتاج بس اللير باك جراوند نشده، تمام. ممكن نزود layer adjustment، بس محتاجين نجمع دول كلهم كده في جروب ونسميه smart objects ونديله لون احمر علشان يعرف ان ده اللي هيغير فيه، او ممكن نسميه بوتل على فكرة، أو بوتل objects. تمام. بعد كده هنعمل كيرف، نعلي بس الدنيا شوية، ممكن نخليه كده معقول. ممكن نحط كمان لو انت حابب تحط، ممكن تحط فوتو فلتر يعني من نفس درجة اللون ده، ممكن نجيبه من هنا وقلل الوست بتاعته عشان ميبقاش بشع اوي كده. سكيب خليه مثلا 85. نحط دول في جروب ونسميه فلتر. ده قبل وبعد، انا شايف ان هو كده شكله لطيف. ممكن نقلل ده شوية نخليه 70. بس انت كده التمبلت بتاعك او الموك اب بتاعك جاهز ان انت تسيفه. ممكن لو انت مثلا حابب تحط ليبل ليك او حاجة زي حقوق ملكية، ممكن. هو طبعا فري يعني في commercial يوز، بس لو حابب تحط ليبل زي كده، انا مثلا هحط دول هنا اهو. تمام. سمي الجروب ده delete me، نحطه بينه وبين الباك جراوند، وكده نكون خلصنا اخر خطوة في اخر خطوة. ومش ناقص بس ان احنا نعمل كنترول شيفت اس، نختار المكان اللي هنحفظه فيه وليكن هنا، ونسميه بوتل موك اب فري دوت بي اس دي تي. التي دي معناها ان هو يبقى تمبلت، مهما حد فتحه ما يجي سيف مش هيسيف على التمبلت الاصلي، هيقول له لا انت المفروض تسيف في مكان جديد. وندوس هنا سيف، وخلاص بقى الديزاين بتاعنا جاهز. ومع انتهاء الجزء الثالث والاخير كده تكون خلصت التوتوريال ده. اتمنى ان المعلومات تكون وصلتك بشكل كافي انك تقدر تصنع الموك اب الخاص بيك. وعلى اي حال طبق الكورس وشارك بالموك اب بتاعك في التعليقات تحت. وبالنسبه للموك اب هتلاقيه موجود في البروجكت على بيهانس، وهسيب لك اللينك بتاعه هو ملفات الكورس في الديسكربشن تحت. وارجو لو في اي ملاحظه على الفيديو او استفسار على اي خطوه انك تسيبها في التعليقات وانا هرد عليها. وفي النهايه انا قررت اشارك التوتوريال ده اللي بالمناسبه اخد وقت ومجهود كبير، عشان انا ما لقيتش الموضوع ده مصادر واضحه اونلاين تقدر تستفيد منها استفاده حقيقيه. فموضوع اللايك والسبسكرايب ده حاجه ترجع لك، بس يا ريت انك تعمل شير للفيديو من باب نشر العلم في اي مجتمع خاص بالتصميم او في اي مكان تكون شايف انه هيقدم استفاده حقيقيه للناس اللي فيه. ومن فتره للتانيه هنزل على الشانلز توتوريالز محتواها مش متكرر، وغالبا الفيديوهات الجايه هتكون موك اب، بس انا مش هتكلم فيها، انت هتتفرج بس على العمليه من اولها لاخرها على خلفيه انك عندك علم بالاساسيات دلوقتي. وكمان هيبقى فيها طرق تانية جديده ما كانش في فرصه ان اشرحها في الفيديو ده، زي مثلا ان في طريقه لعمل السمارت اوبجكت بشكل اوتوماتيك بدل المانيوال ده، بس عيبه ان هو بيبقى محير شويه في الاستخدام على اليوزر العادي. اتمنى فعلا ان الفيديو يكون قدم اضافه ليك وما كانش طويل على الفاضي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.